السلام عليكم ومرحبا بكم دائما في قناتي وقناتكم شيوة نادين. ترحب بالجميع وتنتمنى تكونوا كلكم بخير وبصحة جيدة يا ربي. وانتم تشاهدوا هذا الفيديو هذا اليوم غنشارك معكم واحد البسكويت تيجي ساهل وتيجي في نفس الوقت لذيذ. اكيد ان شاء الله غيعجب وليداتكم ويعجبكم نتوما، علاش لا. بسيط، مقادير بسيطه، وتنتمنى ان شاء الله الى عجبكم الفيديو ما تنساونيش من اللايكات والاشتراك وتفعيل الجرس الاحمر باش توصلوا باي حاجه جديده. ودابا غندوزو للمقادير وطريقه التحضير. هاد البسكوي هذا انا عندي هنايا ملعقه ديال الكاكاو الحلو، عندي جوج ديال البيضات، غناخذ قشور ديال الحامضه، عندي كاس ديال السميده الرقيقه اللي تنستعملوها في الفغرير، وعندي هنا كاس ديال السكر سنيده، عندي هنا جوج خميره ديال خاصه بالحلويات او بيكنج باودر، ناخذ هنا ملعقه ديال الياغورت، ممكن تستعملوا اي نكهه بغيتو، والدقيق الفرص تيبقى على حسب الخليط. انا نوريكم ان شاء الله كيفاش تيكون العجين ديال هذا البسكوي هذا. دابا غنبداو على بركه الله. ناخذ البيض، بسم الله، ناخذ هنا قشور ديال حامضه. هاد البسكوي هذا تيجي في السميده والحامض، صراحه تيجي هائل. نحاولوا ناخذ غير ديك القشره الصفراء اللي تكون من الفوق. ناخذ السكر سنيده، خلطوا هاد المكونات مزيان. وانا هنا نسيت، عفوا ما ذكرتش لكم، عندي هنا كاس ديال الزيت النباتي كما تلاحظوا معايا. غنزيد هنا ملعقه ديال الكاكاو حلو، وغنزيد هنا ملعقه ديال الياغورت. كما قلت لكم اي نكهه تتفضلوا ممكن انكم تزيدوها. نزيد هنا السميده الرقيقه، بسم الله، ودابا ان شاء الله غنبداو نزيدو الفرص بشويه بشويه. بسم الله. وانا ان شاء الله غنوريكم هاد العجين هذا كيفاش خاصو يكون. نزيدو الخميره ديال الحلوى او بيكنج باودر، بسم الله، ودابا نبداو نخلطوا هاد المكونات مزيان. بسم الله. كما قلت لكم نبقاو نضيفوا الدقيق بشويه بشويه. نزيدو الساشيه ديال الخميره اللي بقات لينا،
دابا هنا حنا غنجنو بيدينا من الافضل. بسم الله. نبقاو نضيفو الدقيق حتى يتجمع لينا العجين كما قلت لكم في الاول. كما تلاحظوا معنا العجينه ديال هاد البسكوي هذا تتبقى على هاد الشكل هذا، وضروري اننا تندهنوا يدينا بالزيت ملي تنجمعوا العجين. المهم تبقاو تزيدوا الدقيق تتولي العجينه على هاد الشكل، واخا تتبقى تلصق شويه ماشي مشكل. دابا غنبداو نشكلوها بالطريقه اللي بغينا حنايا، الطريقه اللي تتناسبكم ممكن انكم تشكلوها بها. انا غنشكلها بحال هذا الشكل، يعني بسكوي عادي نديرو بحال هذا الشكل هذا. صافي تنبقاو نكملوا التشكيل ديالها، وملي تنقربوا نساليو هاد البسكوي في التشكيل ديالو تنشعلوا الفرن تيسخن لينا. وكما تنقول لكم دائما كل سيده عارفه الطريقه ديال الفرن ديالها كيفاش تيطيب. صافي دابا تنكملوا البنات على هذا الشكل هذا ان شاء الله. منين نكمل من بعد غنرجع معكم ان شاء الله. صافي منين نساليو التشكيل ديالو تنحاولوا نضغطوا عليه شويه بحال هكا بهذه الطريقه هذه. ودابا ان شاء الله ندخلوا الفرن باش يطيب. ودابا غندوزو نديرو السيرو، حيت هاد البسكوي هذا تيتسقى صراحه تيجي هائل. انا عندي هنا كاس ديال السنيده، غنزيد عليها كاس ديال الماء، وغنزيد عليه الحامض. الحامضه اللي حكيت في الاول في البسكوي نديرها دوائر بحال هذا الشكل هذا. صافي البنات دابا ان شاء الله غنشعل عليه، وكما تتعرفوا تيولي على شكل سيرو نطفي عليه. وملي طيب الحلوى او البسكوي ديالنا نرجع نكمل معكم. كما تلاحظوا معنا من بعد ما خرجنا البسكوي من الفرن تيطيب على هذا الشكل هذا. دابا ان شاء الله غنبداو نسقيو بهذا السيرو ديال الحامض اللي درنا قبيله. نسقيو وحيده بحيده هذا الشكل هذا. وضروري الا كان البسكوي سخون السيرو تيكون بارد. صافي نسقيوه وتنخليوه تقريبا شي ثلث ساعه بحال هكا تيشرب لينا هذا السيرو مزيان.
ودابا نخليوه حتى يتشرب لينا هاد السيرو مزيان، وان شاء الله من بعد نرجعوا باش نحطوه في صحن التقديم. وكما تتشوفوا معايا من بعد ما تشرب لنا البسكويت ديالنا داك السيرو ديال الحامض، تنبداو نزينوا به باي حاجه متوفره عندنا في المنزل. انا هنا تندير الكوك فقط، تنزيد به على هذا الشكل هذا. وهذا هو الشكل النهائي ديال البسكويت ديالنا ديال السميده والحامض، تيجي على هذا الشكل هذا. تنتمنى من كل قلبي ينال الاعجاب ديالكم، وتخليوا لي اراءكم لا شلا في التعاليق وتساندوني. وتنشكر كاع الناس اللي انضمت للقناه، وتنقدم لكم الصحه والراحه والى شهيوه قادمه بحول الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.